السلام عليكم، نهاركم زين ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم حميص كما تشوفوا، حميص بطريقة مختلفة. تقدروا تقولوا ليه سلطة مشوية، تقدروا تقولوا ليه حميص. شوفوا نجيبوا الفلفل الحلو، على بالكم باللي الفلفل الحلو رانا عندنا قدا وحنا وقت الفلفل الحلو المليح، شكل جميل جدا. نجيبو نغسلوه، هاكم تشوفون نقيوه، نحيولو الزريعه، شوية حلو وشوية حار كيما تحبوا. تحبوا ديروا غير الحلو، تحبوا ديروا غير الحار. انا خلطت درت حلو وحار باه يجيني موز، ما يجيش حلو خلاص وما يجيش حار خلاص. نحيولو الزريعه كما تشوفوا نتوما، كما تحبوا تنحيو الزريعه نحيوها عادي، كل واحد كما يحب ينحي. انا نحيها بالطريقة هذه باه نضمن باللي الزريعه راهي نحات كامل. نحي هذاك الراس ونزيد نشقو على زوج وننفضو الزريعه. زريعه تاع الفلفل راهي ماشي مليحة، لازم ما ناكلوهاش، خطيرة بزاف على الكولون، على المعدة، على المصرانه الزايدة. هاني نقيتو مليح ونزيد ندي نغسلو باه قلت لكم نضمن بلي الزريعه تنحات كامل. نغسلو من داخل، شوفوا مهما نقيتو وشوفوا قعدت لي شوية زريعه في الماء. ونقصوه بهذه الطريقة، نقصوه بالشكل هذا. نتوما كيما تحبوا قصوا، تحبوا تقصوه رقيق خلاص قصوا، بصح هكا راهو مليح بزاف. نحطوه في ال blender تاعنا ولا في كيما تحبوا، كيما نقولوا كل واحد كيما يحب يقول. واحد يقول ال hachoir، واحد يقول ال blender، كيما تحبوا تقولوا قولوا. نحطوه بالطريقة هذه، ما تعمروش ال hachoir تاعكم حتى الفم، parce que هو من بعد يولي يترحى لكم من اللوط ومن فوق يقعد شوية مش مرحي. نديرو كيما درت انايا هكا، ماشي تحطوا الفلفل وتحطوه هكاك الدكو وتحشيو فيه هكاك، non، هكا برك حطوه هكا ورحيو. هاني نحيته وجاني بزاف، هاني نحيت منه باه يترحى لي كل قد بعضه. نحطوه بشوية، نحطو ال hachoir تاعنا، نشعلو ضربه زوج ثلاثة ونحيو. الدورة الاولى، الدورة الثانية، الثالثة نقدروا نحيوه. نحيو ولا كان لقيتوه مازال ما ترحاش مليح نزيدوا له شوية ونروحوا نفرغوه، نكملوا حتى نكملوا الفلفل تاعنا كامل. سامحوني قلت لكم سامحوني على الصوت، والله دارت لي شغل petite allergie هكا في حلقي، une rhinopharyngite تاع ال climatiseur، ال ventilateur، الماء البارد، la glace. شوفوا كيفاه رحيتو، شفتوا القوام تاعو، شفتوا كيفاه رحيتو هكذا. ما تميكسيوهش مليح خلاص وما تخليوش فيه هكا طرف كبار. نزيدو نجيبو حبه بصله نحطوها مع الفلفل اللي قعد لنا، نحطو معاه حبيبه بصله، شفتوا هي صغيرة ماشي كبيرة. نزيدو نكملوها مع الفلفل اللي قعد ولا وحدها كيما تحبوا. ثاني هي ما ترحيوهاش بزاف بزاف كيما الفلفل، بعد نفس الطريقة تاع الفلفل، خلطوا الحلو والحار ولا الحلو وحده ولا الحار وحده كيما تحبوا. صدقوني راهو يجيكم حميص بنين بنين والبنه تاعو تدخل فيه على الكيف. نبدلو كيما قلت لكم، لازمنا نبدلو، ما نحكموش نفس الخدمة. ها ترحالي، شفتوا كيفاه ترحات البصله، ما ترحاش مليح، تقعد شوية هكا باينة كيما الفلفل. ونديو نحطوه في الصفاي تاعنا، نخليوه يتصفى ونقعد نمعسو فيه هكاك بالمغرفه. لازم الماء تاعو يخرج منه كامل. امعسوه بيديكم ولا بالمغرفه كيما تحبوا. انا درت بيدي ودرت بالمغرفه. شوفوا الماء تاعو كيف خرج، لازم نخليوش فيه الماء تاعو، نشفوه من الماء تاعو خلاص خلاص. نخليوه هكا في الصفايه ونقعدو ونروحو نقلبوه ونعاودو نمعسو فيه هكا حتى يصفى لنا من الماء كامل. ومن بعد نديوه نحطوه في المقله تاعنا شوية زيت. تحبوا تحطوا زيت سانغو كيما يقولوا ولا المائدة، ولا تحبوا تحطوا زيت الزيتون. انا حطيت زيت الزيتون، زيت عرب كيما نقولوا حنا، نقولوا زيت عرب. ونفرغوا الفلفل تاعنا في المقله بالطريقة هذه بعد ما صفيناه وخلص منه الماء. نداويوه، نحطوا له شوية فلفل الكحل، شوية ملح، وانتم تحبوا تحطوا له الكمون حطوا، تحبوا تحطوا له راس الحانوت حطوا، كيما تحبوا. حطوا له شوية حمار كيما نقولوا بابريكا حلو ولا حار، الشيء اللي تحبوا تحطوه. انا حطيت الحلو. ونقعدوا نقلبوا فيه في المقله بالطريقة هذه، نخلطوا له هذوك التوابل اللي حطينا. انا حطيت فلفل الكحل والملح وشوية بابريكا ولا الحمار كما كانوا يقولوا امهاتنا وجداتنا. ونغطيو عليه ونخليوه يتقلى. نقعدو ونروحو نقلبوه. شتوني كيفاه نقلب فيه، لازمو يتقلى مليح مليح، شغل نقليوه كيما نديرو الحميص، نخليوش فيه ريحه الخضوره، لازم ريحه الخضوره تروح منه هكذا بالطريقة هذه. نقعدو كما قلت لكم نروحو نقلبو حتى يطيب لنا ويولي مقلي كيما نديرو الحميص تاعنا العادي. صدقوني راهي واحد البنه لا توصف. نديو نحطوا له الطماطم، حطوا له الطماطم المرحيه، ما تحطولوش الطماطم طرف طرف هكاك، كيما تحبوا تحطوه حطوه. انا حطيت له الطماطم المرحيه اللي كنت نسجيها معاكم ونرحيها ونخبيها في ال congélateur، نجبدها نحطها وحدها، نحط لها الزيت وحدها، نزيد نقليها مليح وحدها ونفرغها فوقو، ونزيد نخليها تدخل مليح مليح فيه. وشهيه طيبة للجميع، و abonnez.